السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد على قناتنا SVT Interactive. الفيديو هذا غيكون عبارة عن درس جديد اللي هو التفاعلات المسؤولة عن تحرير الطاقة الكامنة في المادة العضوية. هذا الدرس هذا هو الدرس الأول من الوحدة الأولى بالنسبة لكل من شعبتي علوم الحياة والأرض وشعبة العلوم الفيزيائية. خلال هذا الدرس هذا غنتعرفوا على مجموعة من المفاهيم. قبل ما نبداو نقدموا محتويات الدرس غنبغي نجاوب على واحد السؤال اللي ربما يطرحوه مجموعة من أعزائنا التلاميذ، اللي هو علاش بالضبط المادة العضوية اللي غادي نحرروا منها الطاقة. كنبغي نذكركم بأن المادة العضوية كيف كنعرفوا سابقا هي سواء السكريات الدهنيات أو البروتينات، وهي عبارة عن جزيئات عملاقة. هذه الجزيئات الكبيرة القدر فيها مجموعة من الذرات المتصلة فيما بينها بواسطة مجموعة من الروابط. هذه الروابط هذه كتحمل في إطارها أو داخلها طاقة. هذه الطاقة هذه بعد هدم المادة العضوية كيمكن للخلايا الحية تحررها وتستفد منها في الأنشطة اليومية ديالها. ولهدم هذه المادة العضوية لابد من تفاعلات خاصة تقوم بها هذه الخلايا الحية اللي تكلمنا عليها سابقا. دونك في هذا الدرس هذا غادي نتعرفوا على الماهية ديال هذه التفاعلات هذه اللي كتقوم بها الخلايا من أجل تحرير الطاقة. غنتعرفوا على الوضعيات المتدخلة فيها، وغنتعرفوا على الحصيلة الطاقية اللي ممكن ننتجها التفاعلات، كما غنتكلموا على مراحل التفصيل ديال هذه التفاعلات هذه. لكن في هذا الفيديو هذا غادي نقتصروا على تقديم التفاعلات، الانواع ديالها، الخاصيات ديالها، وكذلك المعادلات ديالها، ونتوكلوا على الله بتقديم مختلف محاور الدرس. دونك كيف قلت هذا الدرس هذا في هذا الفيديو بالضبط غادي نتكلموا فقط على التفاعلات المسؤولة عن تحرير الطاقة الكامنة في المادة العضوية، واللي هي 3 تفاعلات. أولاها التنفس الخلوي، ثم التخمر اللبني، ثم التخمر الكحولي. كيف قلت لكم في المقدمة هو أننا غادي نتعرفوا بالنسبة لكل تفاعل على حدة على مجموعة ديال الخواص ديالو، المعادلات العامة ديالو، وتجارب الكشف على هاد التفاعلات هذه. ونبداو بإذن الله تعالى بأول تفاعل اللي هو التنفس الخلوي. دونك التنفس الخلوي غنبداو بمعطيات تجريبيه اللي غنكشفوا فيها على هاد الظاهره هذه. وركزوا معايا الشباب الله يرضي عليكم، هو انه في هذا الدرس هذا وفي هذا الفيديو هذا بالضبط غادي نحاولوا نطبقوا الاستنتاج والتحليل في تقديم مختلف محاور الدرس باش تدربوا جميع على التحليل والاستنتاج باعتبارهما ملكتين ضروريتين لإنجاز التمارين في الامتحان الوطني. دونك نصيحة مني قبل ما نبداو الفيديو وقبل ما نبداو الدرس ديال اليوم هو أنكم من نكمل تحاولوا توقفوا الفيديو وتعاودوا التحليل والاستنتاج بنفسكم وتشوفوا واش توفقتوا أم لا. دونك أولا غناخذوا وسط به تهوية، يعني وسط كيحتوي على جزيئات الأكسجين. هذا الوسط هذا غادي نوضعوا فيه خلايا حية اللي هي خلايا الخميرة، باعتبار أن الخمائر هي فطريات. في الحالة هذه غادي ناخذوا فطر مجهري. دونك غادي نخليو الخميرة في الوسط اللي فيه الأكسجين مدة معينة بدون أي إضافة، ثم بعد مدة غادي نضيفوا إلى الوسط محلول الجليكوز بتركيز 10 غرام على اللتر. وكنذكر بأن الجليكوز هو مادة عضوية من صنف السكريات وهو سكر بسيط. ثم بعد مدة غادي نقوموا بتتبع تركيز كل من الأكسجين وثاني أكسيد الكربون وحتى الجليكوز بواسطة عدة خاصة كتسمى إكزاو إكسبيريمونطاسيون أسيستي باغ أورديناتور، يعني واحد الأجهزة مرتبطة بجهاز الحاسوب اللي كيمكن أنه يعطينا نتائج تجارب على شكل من بيانات اللي غتسهل لنا فهم التجارب المنجزة. وندوزو للتحليل والاستنتاج والنتائج التجريبيه. انتبهوا معايا الله يرضي عليكم في هذه الفقره هذه مزيان، لاننا غادي نبداو نحاولوا نطبقوا في التحليل. داكوغ. دونك التحليل نذكركم به هو فقط ملاحظه ووصف الوثائق او لا نتائج تجريبيه معطاه سواء في التمارين او لا في الدروس. دونك مبدأ التحليل يقوم على وصفه، يعني فقط الملاحظة، ما كيكونش مقرون بمعارف سابقة أو لا بمكتسبات قبلية. دونك أنا كنقولها دائما للتلاميذ، الأسئلة ديال التحليل لا بد أنكم دائما تجيبوها صحيحة، لأنه ما عندهاش علاقة باش انت فاهم الدرس ولا عندك معارف سابقة، هي كتعلق فقط بقدرتك على الملاحظة والوصف ديال المعطيات التي هي
امامك. ونبداو بهذا المنحنى الاول. هذا المنحنى الاول اول حاجه ملي كيكون عندنا تحليل ديال المنحنيات كنحاولوا نوضعوها في السياق، يعني كنحاولوا نعرفوا المعطيات الممثله في هذا المنحنى هذا. هذا المبيان هذا كيمثل لنا تغير التركيز ديال الاكسجين وثاني اكسيد الكربون، ها هي مكتوبه لنا هنا بدلاله الزمن، حيث عندنا في محور الاراتب تركيز بوحدات اصطلاحيه، بينما على مستوى محور الافاصيل لي زابسيس عندنا الزمن. دونك كنلاحظوا بانه في البدايات ديال التجربه كان عندنا تركيز الاكسجين في الوسط ثابت مستقر ولكن في قيم مرتفعه، ها هو كان عندنا 10. بينما تركيز CO2 مستقر ولكن منعدم، يعني ما كاينش في الوسط، يعني زيرو. وهنا كيبان لنا باش عرفناه منعدم المنحنى ديال CO2 كيكون منطبق مع محور الافاصيل في هذه الحاله هذه، وبالتالي هذا الشيء يشير الى كون القيمه ديال هذه الماده هذه في هذه اللحظه منعدم. لكن بمجرد اضافه الجليكوز اش كنلاحظوا ارتفاع تركيز CO2 في الوسط، ها هو ارتفاع، وهذا الشيء باين جدا على مستوى المنحنى. الارتفاع ديال التركيز ديال شي ماده في الوسط كيعني بان هذه الماده هذه تم طرحها او انتاجها في هذا الوسط هذا. ثم كنلاحظوا كذلك ان تركيز الاكسجين تراجع، كان عندنا مرتفع ومستقر لكنه بدأ في التراجع إلى أن انعدم. هادشي كيعني لنا بأنه تم استهلاك الأكسجين في هذا الوسط هذا. داكوغ، يعني نقصان التركيز ديال هذه المادة يعني أنها اختفت، وبما أنها اختفت يعني يتم استهلاكها يا إما بواسطة كائن معين يا إما بواسطة تفاعل معين. في الحالة هذه كيخصنا نستحضروا المعطيات التجريبية اللي عندنا حتى غادي نديرو الاستنتاج. هنا عندنا سابقا الوسط فيه خلايا حية اللي هي خلايا الخميرة. دونك خلايا حية ممكن تستهلك مادة وممكن تطرح مادة. داكوغ، دونك غنخليو الفرضية قائمة أن خلايا الخميرة هي التي استهلكت الأكسجين وطرحت ثاني أكسيد الكربون. ولكن إمتى استهلكت الأكسجين وطرحت ثاني أكسيد الكربون؟ بمجرد إضافة الجليكوز إلى الوسط وليس قبل ذلك. دونك نمر الآن لتتبع تركيز الجليكوز في الوسط. كذلك عندنا منحنى تبين لنا تغير تركيز الجليكوز بدلالة الزمن. في الحالة هذه كيبان لنا واضح جدا تراجع تركيز الجليكوز بدلالة الزمن. بعد إضافة الجليكوز إلى الوسط غيبدا يتراجع لنا بشكل واضح، يعني هذا الجليكوز هذا كذلك تم استهلاكه. دونك هنا غادي نستنتجو واحد الاستنتاج مهم جدا. قلنا بان خلايا الخميره استهلكت لنا O2 وغتستهلك لنا كذلك الجليكوز. علاش اختارينا O2 والجليكوز بالضبط؟ لانه حسب المعطيات التجريبيه هما اللي كينقص التركيز ديالهم في الوسط، بينما CO2 هو الذي كيتزاد التركيز ديالو في الوسط، يعني ما يمكنناش نقولوا انه تم استهلاكه. دونك كتستهلك لنا خلايا الخميره الجليكوز والاكسجين تتفاعلوا مع بعضياتهم داخلها، مما يؤدي الى طرح CO2 اللي هو غاز ثاني اكسيد الكربون. دونك في الحاله هذه غادي نتسائلوا على الماهيه ديال التفاعل اللي كيتستهلك فيه O2 واللي كتحضر فيه ماده ثاني اكسيد الكربون. دونك حنايا الا جينا نفكروا شويه غادي نتذكروا باننا كنعرفوا واحد التفاعل حي معروف جدا اللي كتكون فيها التبادلات هذه اللي هي طرح ل CO2 واستهلاك ل O2، وهذا التفاعل هذا هو التنفس. غادي نوضحوا هذا التفاعل هذا اللي هو تفاعل التنفس. التنفس غادي نتكلموا عليه بداية كتنفس رئوي معهود اللي كنعرفوا فيه أن يتم أخذ الأكسجين والهواء بواسطة عملية الشهيق ثم طرحه ثاني أكسيد الكربون بواسطة عملية الزفير. لكن التنفس الرئوي كياخذ أبعاد أخرى، حيث الأكسجين اللي كيتاخذ لنا انطلاقا من الهواء يصل إلى القصبة الهوائية ثم القصيبات ثم الأسنخ الرئوية. هذه الأسنخ الرئوية باعتبارها تتواجد بجوار أو محاطة بشعيرات الدموية، فكتنقل لنا الأكسجين إلى الدورة الدموية. فاش كنقولوا الدورة الدموية كيعني لنا أن الأكسجين دابا كيتواجد لنا على مستوى الدم
الدم هو لو فيكتور أو الناقل للغازات وللأغذية لمختلف أعضاء وخلايا الجسم. دونك في هذه المرحلة هذه غتكون الخلية كتمتلك الأكسجين اللي وصلها من الدورة الدموية، بالإضافة لأنها كتمتلك الجليكوز اللي وصلها كذلك من الدورة الدموية. دونك هنا هاد الخلايا هذه كتكون قادرة على القيام بظاهرة التنفس من أجل هضم هذيك المادة العضوية اللي هي سكريات في هذه الحالة، وتحرير الطاقة الضرورية من أجل القيام بمختلف مهامها. هذا النوع من التنفس اللي تكلمنا عليه دابا كتقوم به الخلايا يسمى بالتنفس الخلوي. والتنفس الخلوي التعريف ديالو كما يلي: هو عبارة عن تفاعل تقوم به الخلايا الحية تتهضم فيه الجليكوز بوجود الأكسجين. كينتج على هذا التفاعل هذا ثاني أكسيد الكربون والماء باعتبارهما بجوج مواد لا طاقية، مواد معدنية خالية من الطاقة كتسمى حثالة معدنية لا طاقية. هاد الظاهرة هذه كتحرر لنا الطاقة الكامنة في الجليكوز اللي سبق وأن قلنا بأن المواد العضوية هي خزان للطاقة. دونك بعجالة وباختصار التنفس الخلوي كيتم بفعل خلايا حية. الخلايا الحية كتستغل وجود الأكسجين ووجود المواد العضوية كالجليكوز. هاد التفاعل بين هاد المواد العضوية بفعل الأنزيمات والميكانيزمات كتمتلكها هاد الخلايا يحرر الطاقة ويحرر الحثالة المعدنية لا طاقية. خصنا نشيرو لأنه في وقت معين خلال التنفس الخلوي في مرحلة ما تظهر لنا مواد عضوية اللي هي حمض بيروفيك اللي غنحتاجوها غنتكلمو عليها من بعد، داكشي ذكرته دابا، ولكن ما كتبقاش إلى نهاية التنفس. نمر الآن ونتكلمو على معادلة ظاهرة التنفس. دونك عندنا كيف سبقنا وقلنا بأن الخلية الحية باش دير التنفس كتحتاج الجليكوز، يعني من الطبيعي جدا أن نلقاو الجليكوز في المتفاعلات، ثم كتحتاج كذلك الأكسجين، وبالتالي من الطبيعي جدا كذلك أن نلقاو الأكسجين في جهة المتفاعلات. دونك عندنا جوج متفاعلات اللي هما الجليكوز والأكسجين، وكيبان لكم هنا 6 الجزيئات ديال الأكسجين مقابلة جزيئة واحدة من الجليكوز. هادشي فقط هاد المعادلات الستيكيومترية لموازنة المعادلة. ثم في النواتج اش غادي نلقاو؟ غادي نلقاو كيقولنا غاز ثاني اكسيد الكربون اللي هو تعتبر حثالة معدنية لا طاقية، غنلقاو فيها كذلك 6 الجزيئات كيف قلت لكم لموازنة المعادلة. ثم غنضيفو ليها الماء ب6 جزيئات باعتباره كذلك ناتج لا طاقي معدني، حثالة معدنية لا طاقية اللي كتعتبر من مخلفات عملية التنفس بالنسبة للخلايا الحية. الأهم من هذا التفاعل هذا والضروري منه هو تحرير الطاقة. لهاد الطاقة هذه كتكون على شكلين: شكل ATP وشكل حرارة. ATP هي الجزيئات اللي غتستافد منها الخلايا، وكتكون يا إما 38 ATP أو 36 ATP حسب نوع الخلية اللي كدير التنفس الخلوي. ثم حرارة لأنها هاد الطاقة هذه ماشي كلها كتستغل، وإنما يضيع جزء منها على شكل حرارة. شكون هي الخلايا اللي كدير لنا التنفس؟ هي متنوعة بحال الخمائر أولا البكتيريات أولا الخلايا النباتية أولا كذلك الخلايا العضلية أولا الخلايا الحيوانية. ونمر للتعرف على التفاعل التالي الذي يؤدي إلى تحرير الطاقة الكامنة في المادة العضوية. قبل ما نمر لهذا التفاعل هذا كنبغي نشير بأن التنفس الخلوي باعتباره تفاعلا مستهلكا للأوضه فإنه يسمى بتفاعل حي هوائي. دونك أي تفاعل مستهلك للأكسجين يسمى تفاعلا حيا هوائيا. التفاعل الثاني المسؤول عن تحرير الطاقة الكامنة في المواد العضوية اللي هو التخمر اللبني. ونبداو بالحديث عن المعطيات التجريبية اللي غتمكننا من الكشف عن هذه الظاهرة أو هذا التفاعل هذا. غادي ناخذ إناء غادي نملؤه بالحليب عن آخره. علاش؟ باش نطردو الأكسجين من الوسط ويكون عندنا وسط لا هوائي أو وسط حي لا هوائي. داخل هذا الحليب هذا غادي نلقاو جوج مكونات أساسية. المكون الأول هو بكتيريات تسمى بعصيات الحليب تدخل في التكوين العادي والطبيعي للحليب، وكذلك سكر خاص اللي هو سكر اللاكتوز اللي يسمى كذلك بسكر الحليب اللي كذلك يعتبر مكونا أساسيا من مكونات الحليب. واللاكتوز هو عبارة عن جوج جزيئات ديال الجلوكوز مرتبطين فيما بينهما. ثم هاد التحضير هذا غيتوضع في درجة حرارة 40 درجة مئوية، وغادي ننتظروا النتائج التجريبية وغادي نتكلموا عليها الآن. دونك النتائج التجريبية من خلال التجربة السابقة هي كالتالي: غادي نحاولوا نتبعوا pH الوسط،
يعني حمضية الوسط. هذا المنحنى هذا كيمثل لنا تغير الحمضية، يعني تغير pH بدلالة الزمن. وكنلاحظوا بأن pH ديال الوسط كيتناقص بدلالة الزمن، يعني كان كيكون في معدلات 6 تقريبا، ثم غادي حتى كيوصل تقريبا 2.5 في معيار pH. ثم كنتائج جانبية نلاحظ كمعطى هذه كتعطى لنا هي تحول اللاكتوز الموجود في الحليب إلى جليكوز، يعني يتم تجزيء هذاك اللاكتوز اللي سبق وأن قلنا أنه يتكون من جزيئتي جليكوز. ثم هذا الجليكوز هذا الذي نشأ من تحول اللاكتوز غادي يتحول لنا إلى حمض لبني. دونك نجي نذكركم هنا بهذا المنحنى هذا، لاحظنا بأنه تزداد قيمة أو لا تنخفض عفوا قيمة pH الحليب، يعني الحليب يتحول إلى وسط حمضي، لأننا عارفين بأنه قد ما صغر pH قد ما كان أصغر من 7 قد ما كيكون الوسط اللي كنتكلموا عليه وسط حمضي، وهذا الشيء غيكون مفسر بإنتاج الحمض اللبني داخل الوسط. دونك بالإضافة إلى هذه التغيرات اللي شفنا بعد قياس نسبة الطاقة في الوسط، فإحنا كنلاحظوا بأنه تحرر طاقة تقدر بجوج ATP. دونك في هذه الحالة هذه التفاعل غيكون ناتج في هذه الحالة يسمى بالتخمر اللبني. علاش يسمى بالتخمر اللبني؟ لأنه تخمر تقوم به عصية الحليب اللي هي مكون كما قلنا أو بكتيريا عادية كتواجد في الحليب، وينتج عنه مادة عضوية تسمى بالحمض اللبني. علاش غيهمنا هذا النوع من التفاعل؟ كيف كنلاحظوا بأن هذا التفاعل هذا ينتج عنه طاقة. هذه الطاقة رغم أنها بسيطة جدا اللي هي جوج ATP، وإنما راها يمكن تستغلها الخلايا الحية من أجل القيام بوظائفها، وبالتالي يعتبر التخمر اللبني نوعا من أنواع التفاعلات التي تنتج الطاقة، يعني التي تهدم المادة العضوية وتحرر طاقتها. ونمر للتعريف ديال هذا التفاعل. هو عبارة عن تفاعل حي لا هوائي، أشرنا لها هنايا. التفاعل الحي اللا هوائي هو التفاعل الذي يتم في غياب الأكسجين. هذا التفاعل هذا تقوم به مجموعة من الخلايا الحية بحال عصية الحليب، وكيتحول فيه الجليكوز إلى حمض لبني دون طرح للCO2 ومع تحرير الطاقة التي تقدر بجوج ATP. دونك علاش هنايا كنلاحظوا بأن الطاقة ضعيفة؟ لأننا إذا جينا نشوفوا فمن نتائج ظاهرة أو تفاعل التخمر اللبني هو تكون الحمض اللبني. يعني الحمض اللبني هو مادة عضوية، الأحماضية مواد عضوية، يعني لا زالت تحتوي على الطاقة، يعني جزء من الطاقة لا زال مخزونا على مستوى الحمض اللبني، بينما جزء من الطاقة تم تحريرها وتركيب جزيئات ATP، وغنشوفوا كيفاش كتركب هذه الجزيئات في. دونك معادلة التخمر اللبني هي كالتالي: جزيئة واحدة من الجليكوز دون وجود أي متفاعل آخر بحال التنفس، لهذا تفاعل تلقائي ماشي بحال التنفس اللي كيحتاج وجود الأكسجين، كتعطينا جوج جزيئات ديال الحمض البيروفيك. كنلاحظوا العلاقة هنا عندنا 6 ذرات ديال الكربون، كل دائرة خضراء هي عبارة عن ذرات الكربون، غادي تعطينا جوج جزيئات حمض بيروفيك، كل جزيئة كتحتوي على 3 ذرات ديال الكربون. دونك دائما في إطار التوازن الكيميائي للمعادلات، زائد هاد الحمض البيروفيك هذا بعد مدة ما تيبقاش ستابل، يتحول إلى حمض لبني. يعني هذا الحمض البيروفيك هذا فهو ناتج مرحلي للتفاعل، ثم يتكون لدينا الحمض اللبني بالإضافة إلى حصيلة طاقية سبق وأن رأيناها تقدر بجوج ديال لي زاتيبي. ونمر الآن للنوع الثالث من التفاعلات اللي هو تفاعل التخمر الكحولي، اللي كذلك يعتبر تفاعل ينتج الطاقة انطلاقا من المواد العضوية. التخمر الكحولي، ونبداو بمعطيات تجريبية. غادي ناخدو محلول عالق لخلايا خميرة البيرة، وخلايا خميرة البيرة هي فطر مجهري، والمحلول العالق في هذه الحالة يسمى عالقا لأن الخمائر لا تذوب في المحلول وتبقى عالقة في هذا الأخير. ثم هذا الوسط هذا غادي نكونوا كنحيدوا الأكسجين، دونك وسط حي لا هوائي باش نتكلموا على تفاعل حي لا هوائي. دونك هاد الخمائر هذه الموجودة في المحلول العالق غادي نضيفوا ليها الجليكوز اللي هو سكر بسيط، ثم
غادي نوضعوها في محم لتثبيت درجة حرارتها. ان بان ماغي يعني حمام مائي كيخلي ان هاد التحضير هذا تبقى عنده درجة حرارة مرتفعة ومستقرة نوعا ما. النتائج ديال هاد التجربة هادي كالتالي: في الوسط ظهر لنا كحول إيثيلي، ثم تراجع تركيز الجليكوز، ثم ظهر لنا CO2. دونك هنايا ظهور الكحول الإيثيلي يعني إنتاجه، تراجع تركيز الجليكوز يعني تم استهلاكه، ثم ظهور CO2 يعني تم كذلك إنتاجه. في الحالة هذه الخلية اللي كانت عندنا عبارة عن فطر مجهري خلية خميرة البيرة غتكون استهلكات الجليكوز لأنه تراجع التركيز ديالو وتفاعل لديها يعني داخلها بفعل أنزيمات خاصة، وأدى ذلك إلى تحول هذا الجليكوز إلى كحول إيثيلي وإلى CO2. ونشوفوا التعريف ديال التخمر الكحولي. دونك هو تفاعل حي لا هوائي تتقوم به الخلايا الحية، تستخدم فيه الجليكوز في غياب O2 منتجة للكحول الإيثيلي. وغادي تسولوني وتقولوا لي علاش الخلية الأولى اللي هي عصية الحليب انطلقت من الجليكوز وأعطتنا الحمض اللبني، بينما خلية أخرى انطلقت من نفس المستقلب يعني من نفس المادة الكيميائية اللي هي الجليكوز وأعطتنا نتيجة أخرى اللي هي مادة الكحول الإيثيلي. هذا التغير في النواتج يتغير حسب تغير الخلايا، لأن الخلايا كل منها تمتلك أنزيمات خاصة تتأثر بشكل مختلف على المادة الأولية اللي في هذه الحالة هي الجليكوز. دونك المعادلة ديال التخمر الكحولي هي كالتالي: عندنا جزيئة من الجليكوز كتعطينا 2 جزيئات من الإيثانول زائد 2 جزيئات ديال ثاني أكسيد الكربون، وطاقة مفصلة كذلك إلى قسمين: جزء على شكل ATP وجزء آخر على شكل حرارة ضائعة. دونك للإشارة التنفس التخمر اللبني والتخمر الكحولي هما تفاعلان عندهم نفس المردود الطاقي أو نفس الإنتاجية الطاقية اللي هي جزيئتي ATP فقط. نمروا لجدول كنقارنوا فيه مختلف التفاعلات اللي تكلمنا عليها من حيث المردود الطاقي ديالها ومن حيث كذلك تفاعلاتها ونواتجها. دونك التفاعلات المسؤولة عن تحرير الطاقة الكامنة في المادة العضوية كنفصلوها إلى قسمين: مسلك حي هوائي، مسلك حي لا هوائي. يعني تفاعلات تحتاج إلى O2، تفاعلات لا تحتاج إلى O2. التفاعل الوحيد اللي يحتاج إلى O2 والذي يقوم بتحرير الطاقة هو التنفس الخلوي. المتفاعلات في هذا التفاعل هذا هما الجليكوز بالإضافة إلى الأكسجين. هنا عندنا جزيئة واحدة من الجليكوز تتفاعل مع 6 جزيئات من الأكسجين. نواتج هذا التفاعل هي 6 جزيئات من ثاني أكسيد الكربون، 6 جزيئات من الماء، ثم 36 أو 38 ATP كيف قلت لكم سابقا حسب نوع الخلية اللي كدير لنا التنفس الخلوي. هنا كاتبين هدم كلي للمادة. شنو كنقصدو به؟ كنقصدو بأن هذا الجليكوز اللي بدينا به التفاعل تم هدمه كليا واستخراج كامل طاقته، والدليل على ذلك هو أن النتيجة المحصل عليها ديال الطاقة كبيرة جدا، وكذلك المواد المحصل عليها هي مواد معدنية لا تحتوي على الطاقة. يعني كامل الطاقة المخزونة في الجليكوز تحولت إلى ATP وضاع جزء منها على شكل حرارة كيف شفنا سابقا. نمر المسلك الحي اللاهوائي وهو نوعان: يا إما التخمر اللبني يا إما التخمر الكحولي. علاش هذا الفرق؟ يعني على حسب الخلية اللي غادي تقوم لنا بالتفاعل. كنلاحظوا بأن المتفاعلات لدى التفاعلين معا اللي هما التخمر اللبني والكحولي هما بحال اللي هما الجليكوز، وما كيضاف لهم حتى شي حاجة، لأن كلا التفاعلين هو تفاعل حي لا هوائي لا يحتاج إلى O2. نبداو بالتنفس أو عفوا التخمر اللبني. التخمر اللبني كينتج لنا كنواتج طاقية 2 ديال ATP بالإضافة إلى 2 جزيئات من الحمض اللبني، بينما التخمر الكحولي كيعطينا 2 جزيئات من الإيثانول CO2 ثم 2 ديال الجزيئات من ATP. هادشي بالنسبة لجزيئة واحدة من الجليكوز. غادي يبان لينا هنا أنه هاد التفاعل هذا أو هاد المسلك يعتبر هدما جزئيا للمادة، وهادشي واضح. لماذا؟ لأنه حصلنا فقط على 2 ATP بالنسبة لكل تفاعل، بينما حصلنا على مواد عضوية. في الحالة ديال التخمر اللبني هو الحمض اللبني، وفي الحالة ديال التخمر الكحولي هو الكحول الإيثيلي، واللي لازالت محتفظة بجزء كبير من الطاقة. كنتمنى أن هذا الشرح هذا يكون مفصل وواضح لكم. كنتمنى تساؤلاتكم في التعليقات، وكنتمنى اقتراحاتكم الفيديوهات القادمة كذلك في التعليقات،
والله يسهل عليكم اجمعين، ونشوفكم في فيديو